الله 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 على ابو مصطفى. احلى احلى. فوت فوت ودي على صالح، فوت لعند صالح نعمل له جولة على الغرفة. سيد صالح، السلام عليكم. السلام عليكم. ما تؤاخذنا نحن. ايه نقوم عمل تصوير فني. عمل تصوير فني. استوداعية للبيت العزيز. اقعد اقعد حد الاخ صالح. ايه لحظة شوي. إيه سيد صالح، هي السنارة. ايه شرف. شلون؟ مشان نحن ابتسم. نصطاد فيها بكره سمك. ناخذها معنا نصطاد فيها ونشوي. اي والله. مع الشوي والله. والله يطلع مثلنا سمك سمك. إيه هي الرفوف هاي كلها فوق غرفة. يتفضلها صالح. صالح رح ينتقل صالح. هاي عدة عدة الحمص والفول والبلاوي. وهي شناتي جاهزة الصبح للرحيل. ها هي هيك هيك لفة خطيرة لأبو السيم، هيك هيك. الله يا ابو السيم مجروح قلبك. صالح. مصطفى. يا صالح تعال شوي، الله يوفقك. والله ما خرج اجي. نصورك صورة ليه؟ ما اريد اتصور والله، ما خرج. لا لا ما حلو. ما خرج والله. بس عم يحكي مع صاحبته، لو ما بدنا نفضحه للزلمه. الا صاحبتك بيتصور يا اخي. هذا مهووس بنات اخر الليل. تفضل. الشيخ صويلح قاهر النساء في اواخر الليل. شرف محلين. خليه شوي برا بس لحتى غير الكنزه، غير الكنزه، بس غير الكنزه. لا لا غير. دقيقة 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 دقيقة، بس كنزة كنزة. لا تجي لا تجي. الله يا مصطفى. ايوه. حيهم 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 حيهم. الله بالسيم. الله بالسيم. احلى فايز. شو هيدا، شو المخطط؟ الله الله. ايه روح يا مجروح. حيهم حيهم حيهم. اعطيها. حيهم. تعال صورة فايز خلاص. يلا صار 16 دقيقة. ما في 16 دقيقة. لك يا زلمة عم يصوروا ساعة وساعتين، بس نحن عرب ما بنعرف بهالشغلات. لا احنا عرب ما بنعرف بهالشغلات، لكن المفروض ساعة واحد يصور. لك عم يصوروا ساعات، نص ساعة وساعة وساعتين يا زلمة. والله نحن بنصور 15 دقيقة. اوه لك ما طويل يا زلمة. يلا قول ابو وداع على الكاميرا.